عليكم السلام ورحمة الله. مرحبا. يا ترى le goût تاع الكباش تاع رومانيا كي داير؟ Qualité de viande. واو. شوف، غادي نقارنها لك بتاع البلاد. صاي هو ال défaut اللي في اللحم تاع la Roumanie وتاع اسبانيا، مورا الذبيحة la rigidité cadavérique تاعه ثقيله، يبغي البرود بزاف. لازم اقل حاجة ديرة في 2 degrés ولا 1 degré في ال réfrigérateur. ça y est، مورا 24 heures في برود مليح غادي يكون un goût شباب. بصح كنت تذبحه direct وما تخليهش يطول، ال goût تاعه غادي يجي عيان. صح، شي la différence في ال goût ما بين تاعنا وتاع اسبانيا وتاع la Roumanie. المناخ تاع الجزائر surtout في الشمال مع تاع اسبانيا presque كيف كيف. تاع اسبانيا قريب لنا بزاف في ال goût بالنسبة للسلعة تاعنا حنايا في الخروفه، وتاع la Roumanie شوية différent. بس نعطيك انا astuce في الكباش تاع la Roumanie: كي تذبحه، كي تقطع les morceaux تاعك، دخلهم لل congélateur اللي بات تاكلهم، غدوه من داك déchiffrer هم وطيبة ورد لي خبر. Comparer même اللي دخلها ال congélateur اللي ما دخلهاش في ال congélateur، différence كبيرة في ال goût. هذه astuce عن تجربه اكثر.